نايضه في الحدود الجزائرية المغربيه، جزائريين جابهم البحر تال عندنا والسمطه كدور بحال صحاب jet ski. ايوا تا حنايا السلطات المغربية و la marine دارت الخدمة ديالها، خرجت حتى هي واخا عزل. لا سيدي، تا حنا نجبدو السلاح، تا حنا ندافعوا على السيادة ديال المنطقة ديالنا. وداكشي اللي وقع وداكشي اللي باغيين شحال من واحد يسمع هاد الهضرة هادي. لا، حنا هادشي هذا كيوقع بزاف ديال المرات، وديما المغرب كياخذ نفس الاجراءات، كيشوف هاد الناس هادو شنو خاصهم، الوقاية المدنيه، طبيب يجي يشوفوا شنو خاصو، يديروا المحضر ديالهم، وضروري غادي يديهم غادي يرجعوهم لبلادهم. هادشي هذا راه وقع بزاف ديال المرات، قوارب، هذا pédalo، هذا اللي كتشوفوا دابا، هادشي كامل كنشوفوه في هاد الفيديو هذا. هذا هو الفيديو ديال هاد الجزائريين اللي جابهم البحر لعندنا للمغرب، والمغرب كالعادة كيتعامل المعاملة اللي خاصها.